هذول الفراخ مال السنة الجديدة، 60 فرخة، عندي بعد تقريبا 60. حياة البراري. ويا شور الحجي. هذول البزازين مالتي 4 وعندي 3 كبار، مو مالتي مال أصدقائي. فايدينا مخلصينا من الجريدية، من الويزل، ويزل يعني أبو العرس. حتى الراكون يخاف يجي هنا. هاي الفراخ مال وجبة جديدة، زواجل من أرقى الزواجل بكندا. كل المسافات متوسطة، قصيرة، طويلة. ها هي الحجية. لا مو هاي الحجية، هاي الملونة سميتها حجية. حجية.